في شارع قديم الناس بتمشي فيه كل يوم، لكن في ركن صغير ما بيشوفوش غير اللي قلبه بيدور على حاجة مختلفة. كان في محل لفتته الخشبية مكتوب عليها محل عم نادر للألعاب النادرة. المحل ده مش زي أي محل، جواه لعب ساكنة لكن بتحكي حكايات ألعاب، مش بتشتغل بكهرباء، بتشتغل لما حد يلمسها من قلبه. في يوم مش مستلين ولانا كانوا بيتمشوا بيضحكوا بيحكوا عن مغامرتهم اللي لسه ما حصلتش، وفجأة وقفوا. المحل قدامهم قديم لكن في حاجة فيه بتشد العين وتشغل القلب. الباب اتفتح برنة جرس ناعم، والهوا جوه المكان كان دافي مليان غبار ذهبي بيتراقص حوالين اللعب. راجل كبير بشعر أبيض واقف وسطهم، لكن العيون راحت لحاجة تانية. عروسة بحر واقفة على ترابيزة خشب، شعرها أزرق وعيونها كأنها بتنده مش لأي حد، ليهم. تالين مدت إيديها ولانا لمست العروسة معاها. في لحظة نور أزرق ناعم لف المكان وكل حاجة اختفت. أول ما لمسوا العروسة الدنيا اتغيرت، بقوا في عالم مائي، حواليهم بحر واسع لونه أزرق سماوي، وفقاعات بتتحرك برق، وأسماك صغيرة بتلمع كأنها نجوم بتتراقص في المية. الدنيا كانت هادية لكن فيها نبض حلم كبير لسه بيبدأ. وفجأة خرجت من بين الطحالب نيلا كوراليا، عروسة بحر، وشها فيه حزن لكن عيونها دافية زي حضن البحر. شعرها الأزرق بيتحرك مع الموج، وفي قلبها سر كبير وسحر مستني ينفك. حكاية قديمة كانت مستنية يتفتح بابها، ولعنة حبسة دمعة النور لسه مستنية اللي يقدر يفهمها ويكملها. قالت لهم الحقيقة إن في لعنة قديمة حبست نور البحر جواه دمعة نقية كانت بتحافظ على التوازن، لكن اختفت، والسبب إن حد نسي حزنه ونسي يواجهه، فالعالم اتشق. لكن نيلا حست بيهم وعرفت إن قلوبهم النقية ممكن تفك اللعنة. الطريق مش سهل، في 5 محطات كل واحدة فيها سر، وسر كل محطة جواه القلب مش العقل. وابتدى الطريق. أول محطة كهف العواميد، مدخل ضخم محاط بأعمدة حجرية ناعمة بتلمع، وجوههم فيه قوقعة حلزونية بتنور وتنطفي كأنها بتتنفس. تالين قربت والقوقعة حست بقلبها، ولما لمستها نور أزرق انفجر برقة وفتح أول باب في الرحلة. وراه غابة تحت البحر، مش زي أي غابة، نباتات بترقص، أسماك بتهمس، والمية كلها فيها موسيقى ناعمة. في نص الطريق مرآة مائية ظهرت، مرآة بتكشف الخوف، مش خوف من وحش لكن خوف من دواخل القلب. تالين واجهت صورتها ولانا ترددت، لكن لما واجهوا خوفهم مع بعض النور فتح الطريق. الشجاعة مش إنك ما تخافش، الشجاعة إنك تكمل وإنت خايف، وبعد الشجاعة لازم يفتكروا الحزن. المكان ساكن، الجدران من صدف غامق، والنور خافت. كل دمعة نزلت من قلبهم فتحت شعاع نور في الطريق. تالين دمعت ولانا كمان، ومع كل دمعة السر قرب. في أعماق البحر أسرار، بس بعضها بيتخبى في الدموع. وعند آخر بوابة كان في حارس ضخم من المرجان والمية، ما كانش شرير، كان بيسأل إيه اللي اتعلمتوه؟ الإجابة جت من القلب، إن الخوف مش نهاية، وإن القوة مش في الإيد، القوة في القلب. الحارس ابتسم واتنحى والباب اتفتح. الرحلة قربت تكمل. قدامهم آخر السر، دمعة النور في غرفة بتنور بألوان البحر. كانت دمعة واحدة بتطفو في فقاعة شفافة نقية كأنها بتحمل كل نور العالم. تالين مدت إيدها ولما لمستها انفجر نور ناعم غطى المكان، رجع التوازن، رجع الأمل. ونيلا كانت فخورة، السر بقى في أمان. رجعوا نفس المكان، نفس الترابيزة، بس العروسة اختفت، وكان في ورقة صغيرة مكتوب فيها السحر الحقيقي عمره ما بيخلص، وفي محل اسمه محل عم نادر، لسه في ألعاب بتخبي أسرار، ولسه في مغامرات بتستنى قلوب تنبض بالسحر. فوق رف عالي وسط لعب نسيتها السنين، كانت لعبة بتلمع لوحدها محدش لمسها، بس واضح إن مغامرة جديدة ابتدت تهمس.